يعني قررت تبدأ كيتو، يعني قررت تنحت جسمك، يعني قررت تحمي دماغك وأعصابك، يعني قررت تضبط هضمك، يعني قررت تضبط هرموناتك وضغطك، يعني قررت تكون مفعما بالنشاط، يعني قررت تتحكم بالسكري، يعني أخيرا قررت تتخلص من الأدوية. خليك قريب وراح أقول لك كيف تبدأ صح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوكم الدكتور خليل إبراهيم. حلقة جميلة جدا، الكيتو والكيتو دايت. ما هو الكيتو؟ نسمع الكيتو كثير. هذه الحلقة بإذن الله تعرف إيش هو الكيتو. طيب ما هو الكيتو؟ الكيتو من كلمة كيتونز بالإنجليزي، أو هي الكيتونات. هذه الكيتونات ليست بنشويات أو سكريات، وليست ببروتينات، وليست بدهون. هي جاية من الدهن ولكن ليست بالدهن. عندها خصائص للنشويات وخصائص للدهون، وهي مصدر للطاقة في الجسم، بديل للسكريات والنشويات. كيف أتحصل على الكيتونات؟ بطريقتين. واحد، خفض النشويات والكربوهيدرات في جسمك، أو عن طريق تقليل عدد مرات الأكل، بين قوسين الصيام المتقطع. طيب ليش نقلل النشويات هذه في جسمنا؟ ليش نصوم صيام متقطع؟ ليش نحصل هذه الكيتونات؟ ليش قاعدين نجري وراء هذه الكيتونات؟ السبب ليه؟ واحد، يزود الكيتونات هذه، تزود الأكسجين في جسمك، طاقة ونشاط، نشاط بدون منشطات. الشيء الثاني، تدعم الدماغ والقلب. الدماغ والقلب إذا جبت لهم سكر وجبت لهم هذه الكيتونات، حيرموا السكر وحياخذوا الكيتونات، لأنهم عارفين إنه هذا اللي ينفعهم. أفضل مصدر طاقة للدماغ والعقل. لا سمح الله إذا جاتك جلطة أو في الدماغ، أو جلطة في القلب، جزء من الدماغ أو جزء من القلب مات، السكريات حتمشي، حتلاقي شيء ميت، اللي بعده ما لنا صلاح. لكن الكيتونات تمشي ملقوفة، حتروح وتتخطى هذا العطب وتحاول انها تصلح هذا الجزء المعطوب، تخش الى الميتوكوندريا وتحاول تسوي اشتراك، ترجع من جديد ويحيي العظام وهي رميم. فين؟ في الكيتونات. معظم أنسجة جسمك تتغذى على هذه الكيتونات بطريقة جميلة، وقليل من أنسجة جسمك تحتاج إلى الجلوكوز. حيجونا هذوليك اللي قاعدين يحاربوا الكيتو، يقول لك الجسم يحتاج الى الجلوكوز والكربوهيدرات والاشياء دي. حبيبي، في شيء في الجسم يسوي شيء اسمه الجلوكو نيوجينيسيس. جلوكوز، نيو جديد، جينيسيس مو السيارة، جينيسيس هذا تكوين. الجسم يكون سكريات ونشويات من عنده عن طريق ايش؟ البروتينات والدهون والكيتونات. يقدر الجسم يحولها الى جلوكوز، فانت ما تحتاج جلوكوز من برا في جسمك. واللي يقول لك تحتاج جلوكوز من برا في جسمك، قول له روح ارجع اقرا وتعال. طبعا تحتاج الى وقت لتحويل الدهون اللي في جسمك الى كيتونات وتستفيد منها على حسب مقاومة الأنسولين اللي عندك. فإذا كانت مقاومة الأنسولين عالية، أو أنت في مرحلة ما قبل السكري أو في مرحلة السكري، فتحتاج إلى وقت أطول. لكن تقصر هذه المدة بالكيتو. تبدأ الآن بالكيتو والصيام المتقطع فتحصل على هذه الكيتونات. طيب يعني إذا دخلت في الكيتو والصيام المتقطع راح تدخل في الحالة الكيتونية. ليه تدخل في الحالة الكيتونية؟ إذا دخلت في الحالة الكيتونية تخفض المارد اللي هو الأنسولين. خفضت الأنسولين، خفضت مقاومة الأنسولين، خفضت الكوليسترول، خفضت الضغط، خفضت السكر، خفضت الالتهابات في جسمك، خفضت الدهون اللي على الكبد وتشمع الكبد هذا، وحياتك صارت أفضل، الهضم صار عندك أفضل. لكن أهم فائدة تدخل في موضوع أنك تدخل في الحالة الكيتونية، ما في جوع. ما في جوع، انت ما عندك جوع. واذا ما عندك جوع راح تقدر تلتزم في هذا البرنامج. اغلب الاشخاص اللي بدأوا اي رجيم ابو 6 وجبات في اليوم، رجيم ابو حبة زيتونة في الصباح و3 زبادي في الليل ومدري مين، حيفشلوا فشل ذريع. السبب الجوع. توصل لفترة تجوع. الحالة الكيتونية حتخليك شبعان وحتكون ساتسفايد، زي ما يقولوا يعني مبسوط، وهذا أهم شيء. الفائدة الثانية اللي مع الكيتو اللي هو الصيام المتقطع، يدخلك في مرحلة الأوتوفاجي. الأوتوفاجي هذه الجسم يسوي فيها إعادة تدوير للخلايا الميتة والبروتينات المعطوبة، ويسوي منها أحماض أمينية يبني فيها جسمه.
سبحان الله. لكن شرطا انه يكون صيامك من 18 ساعة فاكثر. كل ما وصلت الى 18 ساعة الجسم خلاص دخل في مرحلة الاوتوفاجي. اهم قانون في برنامج الكيتو والصيام المتقطع اللي هو لا تاكل اذا ما كنت جعان. والناس احزاء الكيتونيين من زمان ما حسيت بجوع، صح؟ تمام. اذا حسيت بجوع اعرف انك انت ما قاعد تسوي صيام متقطع. سوي صيام متقطع مع الكيتو وما راح تحس بالجوع باذن الله. ما حسيت بالجوع التزمت بالبرنامج. طيب كيف نبدا الكيتو صح؟ اول شيء توقف جميع انواع السكريات وتاخذ بديل عنها اللي هو سكر ستيفيانا او الزايلوتول او الاريثروتول. هذه بدائل السكر. 1. 2. توقف جميع انواع الفواكه، كل الفواكه. اللو كارب عندهم فواكه لكن كيتو ما في فواكه ما عدا التوت البري، التوت الازرق، اي توت مسموح في الكيتو مع الليمون. طيب ليش تقول لي اوقف الفواكه؟ الفواكه عزيزي الان لو اخذت 10 كيلو موز اكلتها الان نشوف السكر حقك ما يرتفع سنتي. تقول لي طيب شيء كويس، لكن مشكلتنا مع الفواكه انه فيها سكر الفركتوز، والسكر هذا يتجه مباشرة على الكبد ويسوي الدهون على الكبد، فتجيك الكبد الدهنية، هذا يؤدي الى مقاومة انسولين، هذا اللي بعدين يؤدي الى كل المصايب. فعشان كذا ما في فواكه. الشيء الثالث توقف كل انواع الرز، دقيق، شوفان، غيره، كل هذه ممنوعة في الكيتو. ليه؟ عندها مصايب كثيرة حنذكرها بعدين في فيديوهات مفصلة إن شاء الله. الخضروات في الكيتو ضروري جدا يوميا من 5 إلى 10 أكواب من 1 2 3 10 أكواب من السلطة يوميا، عشان تاخذ فيها المغنيسيوم والبوتاسيوم اللي يساعدوك في موضوع الكيتوسيس ويمنعوك من الأعراض الجانبية للكيتو اللي بعدين حنذكرها، ما فيها عرض جانبي خطير كذا. تمام. البروتين للناس الموسوسة حقون الميزان ومدري مين، من 90 إلى 170 جرام من البروتين، اللي هو إذا أنت ما أنت موسوس زيي قد كذا قد يدك. تمام. هذا مصدر البروتين، تاخذ هذا وتحطه. انتهينا في الصحن. اوكي. الصحن هذا الصحن دائري تقسمه نصين، نص في خضروات، النص الثاني هو مصدر البروتين اللي قلت لك عليه. الدهن طبعا الكيتو كله يقول لك جرامات الدهون حنذكرها ان شاء الله بالتفصيل، لكن الان عشان نبسط الموضوع، الدجاج مصادر، ايش هي مصادر البروتين؟ اللحم، دجاج، سمك، روبيان، غزال، دولفين، اي شيء اي شيء. تمام. بروتين زي ما قلت لك على قد يدك، لكن بنفس الزيت حقه اللي هو الشحم، او تحط عليه زيت زيتون، او تحط عليه زيت جوز الهند، او تحط الزبده او زيت الافوكادو اللي يعجبك. تمام. تحطهم تستفيد من الكيتو، تستفيد من الدهون، حياتك حتكون افضل باذن الله. طبعا كيف تبدا؟ تبدا 3 وجبات في اليوم خلال 8 ساعات، فطور غدا عشاء خلال 8 ساعات، 12 تفطر، 4 تتغدى، 8 تتعشى. 3 أسابيع تجيبهم وجبتين، صدقني حتشبع ما تحس بالجوع، ما راح تحس بالجوع. بعدين 12 و6 وجبتين في اليوم، بعدين تدفها تاخذها 12 إلى 5 إلى أن تجيبهم وتحطهم خلال 4 ساعات وجبتين. صدقني فوائد الدنيا كلها حتلاقيها وتحصلها، وأسهل حقين الكيتو اللي بدوا الكيتو. طبعا في ناس يجي يقولوا لك اصلا الكيتو ما في خيارات اكل واصلا شيء ممل وزي كذا. انت قاعد تتكلم لانك انت جيعان الان. كيتو ما في جوع عزيزي، كيتو ما في جوع. واحط لكم روابط لناس يطبخوا اكل يوريك كيف طبخ الكيتو، كيف اشياء، اصناف كثيره جدا، اصناف تستمتع فيها وانت تاكل الكيتو، تاكل الدهون هذه الصحيه والبروتينات الصحيه. طبعا باختصار تاخذ الصحن نص خضروات نص بروتين، تسويه بزيت زيتون، فرن، مشوي، انتهينا. هذا كيتو. صحنك 3 صحون في اليوم، صدقني ما راح تجوع بإذن الله. طق نقطة، انتهت الحلقة. أعرف إنه الحلقة كذا يعني زي ما نقول سريعة وزي كذا، بس الكيتو يحتاج إلى حلقات كثيرة، وبإذن الله راح نحاول نغطي كل شيء عن الكيتو. فإذا أنت أول مرة تشوفنا لا تنسى تشترك في القناة، تفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد وتبدأ كيتو. تبدأ كيتو. اوكي. وترسلها لكل شخص خايف من الكيتو، وبإذن الله راح تكون لك أجرها وأجري وأجر كل أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وفي نهاية الحلقة وزي كل حلقة، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.